وعلى صعيد الدول المستوردة للنفط في المنطقة، رأى صندوق النقد الدولي أن ارتفاع مستويات الدين العام وتكاليف هذه الديون تضغط اليوم على النمو الاقتصادي لهذه الدول. فالصندوق توقع انخفاض معدل النمو الاقتصادي للدول المستوردة للنفط في المنطقة من 4.3% في عام 2018 إلى 3.6% في عام 2019. وعلى الرغم من التأثير الإيجابي لانخفاض أسعار النفط على ميزانيات هذه الدول، إلا أنها لا تزال تواجه تحديات كبيرة على رأسها ارتفاع مستويات البطالة وتفاقم التوترات الاجتماعية والأمنية. وحول أزمات الاقتصاد اللبناني تركز حديثي مع الدكتور جهاد أزعور مدير إدارة الشرق الأوسط وآسيا الوسطى في صندوق النقد الدولي عقب صدور التقرير. فسألته أولا إن كان الصندوق يرى تشابها بين ملامح أزمتي لبنان واليونان. بالحقيقة الوضع الاقتصادي بلبنان يحتاج إلى صدمة ثقة، وصدمة الثقة تأتي من خلال برنامج اقتصادي وإصلاحي عميق يسرع بعملية تطبيق الإصلاحات اللي هي مطلوبة، يلي من شيء لازم تعالج الاختلالات الموجودة بالمالية العامة وبالحساب الجاري، من شيء آخر تعمل عملية إصلاح جذرية ببعض المؤسسات يلي اليوم تعيق النمو وتؤثر على مالية الدولة مثل قطاع الكهرباء. 3 بتوسع شبكة الحماية الاجتماعية لأنه في مطالب اجتماعية موجودة حاليا عند المواطنين. تعزيز الثقة لدى المواطن بالدولة، تعزيز الثقة لدى المستثمر بالاقتصاد اللبناني، تعزيز الثقة لدى المجتمع الدولي اللي دعم لبنان بيساعد بالاقتصاد اللبناني، هي 3 أهداف الأساسية يلي اليوم يجب أن يعمل لبنان عليها. قيل بأن الخطة الإصلاحية هي عبارة عن إجراءات لكنها لا تقع تحت مظلة خطة متكاملة. هل يصلح للبنان في هذه المرحلة أن يخطو خطوة أولى في الاتجاه الصحيح أم أنه لازم خطة متكاملة؟ خطوة اللي انوضعت خطوة أولى يجب البناء عليها وتوسيعها من جهة لتكون أكثر شمولية، وتسريع تنفيذها من خلال برنامج ورزنامة زمنية واضحة. بالطبع اليوم في مطالب كتير كبيرة عند المواطنين اللبنانيين يمكن مش كلها تتحقق بذات السرعة، إنما النقطة الأولى هي المحافظة على استقرار الاقتصاد اللبناني، عودة الثقة، تفعيل الحركة الاقتصادية، لأنه لبنان خلال 5 سنوات أو 6 سنوات الماضية عانى من ضعف كتير كبير بالنمو يلي ما قدر لبى طموح الطاقات اللبنانية، ويلي أثر تدريجيا على تراجع القدرة الشرائية عند المواطن بفترة يعاني منها لبنان من مشكلة النزوح يلي أصبحت تشكل عبء ثقيل على الاقتصاد والمجتمع اللبناني. لماذا هذه الأهمية التي تعلق على مشروع إصلاح الكهرباء؟ يعني حتى لو عادت الكهرباء في لبنان ب 2020 بخطة كما يحكى 2 مليار دولار وفرت على الخزينة، هذا بلد دينه 150% من اقتصاده، ما أهمية هذه الخطوة؟ مشكلة الكهرباء أنه جزء أساسي من الدين أو جزء ملموس من الدين نشأ بسبب أزمة الكهرباء. عجز بميزانية الدولة يرتفع بحوالي 1.5 مليار ل2 مليار دولار يلي هو رقم كتير كبير بسبب عجز الكهرباء. لهذا السبب اليوم أكان للاقتصاد أو للمالية العامة أو لاستقرار لبنان على المدى المتوسط معالجة مشكلة الكهرباء هي أساسية، وما يحتاج إليه لبنان من طاقة إضافية هو نسبيا محدود مقارنة مع ما حصل عليه دول عديدة بالمنطقة. لهذا السبب ضرورة البدء بإصلاح الكهرباء، وإنما عدم التوقف هون، لأنه حتى مثلا قطاعات أخرى مثل قطاع الاتصالات، مثل قطاع النقل، المرفأ، مطار بيروت، الميدل إيست، كلها قطاعات أساسية اليوم ممكن أن تكون رافدة لنمو أكبر لخلق فرص عمل وتحسن مداخيل الدولة بوقت اللي اليوم المواطن اللبناني منه قادر يساهم أكثر. لكن لبنان اليوم في وضع لا يملك المال، حتى إذا ذهب ليحصل مثلا على خطط لبناء معامل سريعا في قطاع الكهرباء قبل وصول أموال صدر، هل يمكن للقطاع المصرفي أن يلعب دور في عملية تمويل برأيكم؟ المستثمر الخاص يمكن أن كان مصرفي أو غير مصرفي داخلي أو خارجي أن يلعب دور أكبر بالمساهمة بالمشاريع الاقتصادية ومشاريع البنى التحتية. تمويل قطاع الكهرباء موجود، إنما كمان بحاجة إلى إصلاح جذري لتخفيض العجز، وخاصة أنه بحسب الأرقام الرسمية أنه حوالي 40 أو 45% من الطاقة المنتجة بتضيع إن كان بالهدر التقني أو بالهدر المالي.
اليوم بالوضع اللي عم يعاني منه لبنان يجب يعني أخذ كل الخطوات حتى لو كانت كتير صغيرة لتحسين أداء الدولة، تحسين الاقتصاد، أعطاء جرعة من الثقة لدى المواطن، والأهم من هيك شعور الجميع أنه المساهمة بحسب القدرة. وهون كمان ضرورة العمل على إعادة نظر بالنظام الضريبي لجعله أكثر تصاعدية، التأكد أنه الدولة عم تجبي إيراداتها بطريقة صحيحة. كل هيدي الأمور اليوم أساسية. هل يحتمل لبنان اليوم خطة إصلاح لا تحافظ على تثبيت سعر صرف الليرة؟ إصلاح يجب أن يبدأ بالمالية العامة، يجب أن يبدأ بالاختلال الأساسي اللي هو موجود بالموازنة، والاختلال الآخر اللي موجود بالحساب الجاري. في أزمة ثقة يجب أن يتم العمل على يعني تغيير هذا النهج. كذلك الأمر شعور المواطن أنه الأمور تتأخر بالتنفيذ، يجب الإسراع بهذا المجال. وصول أول دفعة من أموال سادر إذا حصل فعلا بعد حصول استحقاق الكهرباء مثلا، هل يمكن أن يشكل ما يوازي ما كان يحصل عندما كان يقر الصندوق دفعة من دفعات القروض لمصر على صعيد الثقة بالبلد وباقتصاد البلد وبالتالي تسعير استدانته من الأسواق الخارجية إلى آخره؟ البرامج الإصلاحية اللي بيدعمها الصندوق مختلفة، لأنه مثل ما بتعرفي الدفعات اللي بيقدمها الصندوق بتروح أكثر إلى دعم الموازنة. البرامج اللي أقرت بساد أكثر لتمويل برامج استثمارية واستثمارات بنى تحتية، يختلف. إنما بالحالتين اليوم بحاجة لبنان إلى يعني القدرة على ضبط العجز اللي ارتفع بطريقة كتير كبيرة، بحاجة إلى إعطاء أو استعادة الثقة لدى المواطن، لدى المستثمر، لدى المجتمع الدولي. وحاجة لبنان اليوم إلى إعادة تنشيط الاقتصاد. الاقتصاد اللبناني يكاد ينمو هذا العام أو ممكن يكون نموه شبه سلبي. من الضرورة اليوم إعادة إطلاق عجلة الاقتصاد اللبناني، وخاصة أنه بنية الفوائد صارت مكلفة جدا للقطاع الخاص. وأي تقييد بدأنا نسمع عنه لحركة رؤوس الأموال، هل يمكن أن يكون في ضرب الثقة بلبنان؟ برجع بقول عودة الثقة من خلال الإصلاح، هيدا الطريقة الأفضل، وهيدا المدخل الأساسي اللي اليوم لبنان بيقدر من خلاله، وخاصة أنه لدى لبنان طاقة بشرية كبيرة بالداخل وبالخارج، وفي تفاعل على طول سريع من قبل المستثمر اللبناني أو المواطن اللبناني المقيم أو المغترب بما يتعلق بتحسن الأوضاع في لبنان. حتى في ظل التوافق على خطة إصلاحية متكاملة، هل على اللبنانيين أن يستعدوا لسنوات صعبة من الانكماش قبل أن يروا بداية النهوض؟ كله بيتعلق ب يعني قديه عنصر الثقة، قديه الشوك تبع الثقة رح يكون سريع، قديه رح يصير في إصلاحات اللي هي بتعزز الانتاجيه بالاقتصاد. يعني اذا سرعنا بعمليه اصلاح قطاع الكهرباء، طورنا قطاع الاتصالات، عززنا بعض المؤسسات العامه اللي اليوم ممكن تخلق فرص استثماريه، الامور ممكن ان تعود الى دوره اقتصاديه سريعه اسرع مما نحن بنفكر. هل يمكن اصلاح من دون تقليص حجم القطاع العام في لبنان؟ تقليص كلفه القطاع العام اللي هي الاساس، يعني تحرير جزء من قدرات الدولة للاستثمار بالبنية التحتية اللي ترهلت بطريقة كتير كبيرة خلال المرحلة الماضية.